السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله نحاولوا نتعرفوا على كيفاش نخرجوا لي بار دو ديفيلمون اوريزونتال و فيرتيكال. باغ اكزومبل الا خرجنا زون دو تكست ملتي تكست اريا وكان فيه واحد الكونتينيو دو تكست كبيره، ما يبانليش لهاد لا بار دو ديفيلمون باش نقدياش نديفيلي، نهبط نافيغي في لا زون ديالي، سوا نطلع ولا نهبط ولا نمشي ا غوش ولا نمشي ا droite. دونك هاد لا بار دو ديفيلمون ما كتبانش باغ ديفو، يعني هي في حد ذاتها كونترول جديد مصوب، في جافا اللي سميتو جي سكرول بين. الخاصيه المميزه لهاد جي سكرول بين هي انه اي اوبجي بغيت، اي كونترول بغيت نزيدو لا بار دو فيلمون اوريزونتال و فيرتيكال ممكن نزيدها. يعني اي كونترول احتاجيت له تكون عنده لا بار دو فيلمون غتخدم عليه بنفس الطريقه اللي غنخدمو دابا على هاد زون دو تكست ملتي. حنا نشوفو غنخرجو زون دو تكست ملتي وغنشوفو انها ما عتبانليش لا بار دو ديفيلمون، وغنشوفو كيفاش نقدو هذاك لا زون دو تكست نزيدو له لا بار دو ديفيلمون اوريزونتال اي فيرتيكال. دونك هنايا نتوكلوا على الله. اول حاجه غندير هادي extend جيفرين، extend جيفرين، نديرو الكونستركتور ديالنا manipulation جيسكول بين، غنديرو سابر نعطيوها التيتر د لا فونيتر ديالنا، نعطيوها التيتر ها هي، اي غنديرو سيت فيزيبل ترو باش تبان لي الفونيتر ديالي، سيت فيزيبل ترو، نديرو سيت سايز ونحدو اون طاي الفونيتر ديالنا، نقدروا نديرو لها باغ اكزومبل 500 نديرو سيت لاي اوت نول، سيت لاي اوت نول باش نقدروا نتحكموا في لا بوزيشن ديال لي كومبوزون ديالنا. في هذه المرحله غنحاولوا دابا نكريو زون دو تكست ملتي اللي هو جي تكست اريا، جي تكست اريا ايغال نيو جي تكست اريا. هنا نقدروا نانديكيو هذا راه كيكون العدد ديال لي لين، نشوفوا نمسح هكا نشوفوا الكونستركتور شنو فيه. دونك نشوفوا ها هو انت راوز انت كول، نقدر نانديكي شحال من لين بغيت يكون فيزيبل وشحال من كولون يكون. كولون هو العدد ديال لي كاركتير في لا لين، وكاع هو العدد ديال لي لين. دونك هنايا نقدر نعطيه باغ اكزومبل بغيت يكون فيه 20 لين، فيرغول 20 بوان فيرغول. دوكا حنا كرينا لا زون دو تكست ملتي لين، غنحاولوا نديبلاسيو لهاد لا زون دو تكست في الفينيتر ديالنا. دونك غنقولوا له نقدو نديرو اد هكا، اد ونحطو نقول له فوالا اريا. مي الا درنا اد اريا يعني خصني بيسك حنايا درنا سيت لاي اوت نول، بيسك حنا درنا سيت لاي اوت نول خاصني نحدد لا بوزيسيون ديال هاد الاريا. غنحاولوا نخدموه بطريقه واحده اخرى، غنقول له جيت، غنزول نول هنا ما نخليش نول، يعني غنحطوه فين؟ غنحطوه في البانو اللي مافيكتي باغ ديفو للفينيتر ديالنا. دونك باش نحطوه في البانو اللي مافيكتي باغ ديفو للفينيتر ديالنا غنقول له get content pane، get content pane بوان
نريكوبيري كونتنت بلين، بإمكاني نديرو كونتينر سي ايكال جيت كونتنت بلين. علاش عيطت لها مباشرة؟ حيت حنا ديجا اكستند جي فريم، يعني ما نعيط لي فونكسيون ماشي اف بوان، نعيط لها مباشرة. كان بإمكاننا نديرو كونتينر سي ايكال جيت كونتنت بلين. دوك هنا غنقولو جيت كونتنت، غنقولو جيت كونتنت بلين، وغنقولو ريكوبيريت البانو اللي مافيكتي باغ ديفو ياش الفونيتر ديالي، وغنقولو اد، ونعطيه الحاجة اللي بغيت نزيد، غنقولو اد اريا. هاي دونك دابا ريكوبيرينا البانو باغ ديفو اللي مافيكتي لا فونيتر ديالي، واجوتنا فيه هاد لا زون دو تكست. هنايا كيكون باغ ديفو اون بوردر لياس. دونك غنحاول نعيط لهاد الكونستركتور اللي عندنا هنايا، كونترول في، نديرو نيو هكا مانيبيلاسيون سكول اكزيكوت. دونك راه هانتوما راه هاد البلاصه ممكن نكتب، شوفوا الكتابه، نكتب راني كنكتب دابا، دونك نكتب، شوفوا بعد الكتابه بغيت نهبط للسطح، نحاول انا راني ديباسيت انايا مازال الكتابه في ادغوات مي ما بانتليش، وما عنديش لا مان باش نشوفها حيت ما عنديش لا باغ دو ديفيلمون. وغنهبط عاوتاني، غنهبط لها هكا نشوفوا. دونك ها هي زدت تهبط، مي ما عنديش لا باغ دو ديفيلمون باش نزيد نهبط، باش نشوف الكتابه اللي كتبت. ما عندي لا باغ ديفيلمون باش نشوف شنو كتبت ادغوات ولا باغ ديفو، يعني ميمكنلكش ديباسي لا ليميت اللي عندك. دونك هنا حنا خاصنا لابد تكون عندي لا باغ دو ديفيلمون فيرتيكال اي لا باغ دو ديفيلمون اوريزونتال باش نقد نشوف كاع الكونتوني اللي عندي في لا زون دو داك سميتو. وهاد لوبجي هذا سميتو جي سكرول بين. عندي جي سكرول بين، جي سكرول بين الطريقه اللي غنخدمو بها جي سكرول بين ممكن نخدمو بها اي حاجه، يعني اي اوبجي بغيت نزيدو جي سكرول بين غنزيدو بنفس الطريقه. جي سكرول بين نسمي اس بي ايكال نيو جي سكرول بين. شوفوا شنو كياخذ بارامتر الكومبوننتس، الكومبوزون. هذاك الكومبوزون هو الكومبوزون اللي بغيت يبان فيه لا زون دو تكست، يبان فيه هاد لا باغ دو ديفيلمون. يعني هنايا شكون هو الكومبوزون اللي بغيت نزيد عليه انا لا باغ دو ديفيلمون؟ هو اري. هاي دونك دابا قلت له انه يبان غير. كتولي هاد سكرول بين ديالنا شنو كيولي هو لا باغ دو ديفيلمون زائد لا زون دو تكست. دونك حنا ملي غنمشيو ناجوتيو، ما ناجوتيش غير لاريا بوحدها، ما ناجوتيو غير لي زون دو تكست ميتيلين، غناجوتيو سكرول بين. حيت ديجا سكرول بين دابا شنو فيه الكومبوزون زائد لا باغ دو ديفيلمون. نيكزيكوتيو نشوفو واش هادشي كان كافي باش نشوفو لا باغ دو ديفيلمون. شوفو لا باغ دو ديفيلمون ما بانش. نحاولو نكملو نكتبو في لا لين ديالنا. ها هي باغ دو ديفيلمون بانت، يعني هي باغ ديفو لا دارت باغ دو ديفيلمون ما كتبانش باغ ديفو الا وقعت ديباسمون. ها حنا دابا خرجات لي لا باغ دو ديفيلمون اوريزونتال و فيرتيكال، يعني هي باغ ديفو ما كتبانش الا لا وقعت ديباسمون ديال لا مارج اللي عندنا. دونك الا كان عندنا شي تكست خارج المجال اللي كنشوف، ديك الساعه كتزاد اوتوماتيك. نقدروا نقولوا له حنايا بغينا لا باغ دي فيلم نديرو شوا، يعني على حساب ليكزارسيس واش محتاجينها ولا محتاجيناش. نقدروا نقولوا له بغينا نشوفوا لا باغ دي فيلم ديالنا، توجور بغيت نشوفها. دونك هنا يكفي انني نمشي نقول له اس بي بوان سيت اوريزونتال سكرول بار، وهنا غنقول له جي سكرول بين. حنا نحدوها كيفاش تكون سيت اوريزونتال سكرول بار. هنا دابا بحال البروغراماسيون ديال بوليسي خصني ندير هادي. وهنا كنقول له كيفاش، هنا كتحدد كيفاش غتكون. نشوف جي سكرول. دابا حنا كنهضروا على اوريزونتال جي سكرول بين بوان. هنا هانتوما اوريزونتال سكرول بار اولويز، زعما توجور تبان. انا بغيتها تبان ديما اوريزونتال، ندير هكا. دونك هكا شنو غيخلي ان لا بار دو ديفيلمون لي اوريزونتال ديما تبان، واخا يكون التكست ما كيديباسيش المجال. غنمشيو نديرو عاوتاني اس بي بوان سيت فيرتيكال
سكرول بار بوليسي، وهنا نقولوا له جي سكرول بين بوان فيرتيكال. هنا نيفر سافو دير ما عمرها تبان، لا بغيت نانوليها كاريمون، هي نيفر، ولا نديرو اولويز لا بغيت نديرها. وهنا عندها الحاجه، هي باغ ديفو كتكون عندها الحاجه از نيد. دونك هنا الا كنا محتاجينها ولا توجور تبان ولا ما عمرها تبان وخا توقع ديباسمون، لا بغينا هاد لي زوبسيون ثلاثه كنخدمهم. دونك حنا نديرو دابا، حنا بغيناها تبان ديما، نديرو له اولويز في هاد الحاله هادي. نحاولوا اكزيكوتور. دونك هاهما بانوا لي باغ دو فيلمون اوريزونتال و فيرتيكال ديما في ليكزومبل ديالنا. دونك كنتمنى ان نحاول نزيد بعدا شي حاجه هنايا. ها هي لا باغ دو فيلمون سا مارش. دونك لا باغ دو فيلمون راها كتكون فيزيبل. كنتمنى هاد ليكسبليكاسيون تكون واضحه. بيان سور اللي عنده شي اسئله يقد يطرحهم لنا في الكومونتير ديال الفيديو، وحنا غنكونوا عند رهن الاشاره وغنجاوبكم على التساؤلات ديالكم. والسلام عليكم.